من سنة تقريبا خدت عربيتي ورحت ركنت في حتة كده هادية، قعدت على الكنبة اللي ورا دي وعملت فيديو بخصوص قصة الأسعار وشراء عربية جديدة والكلام ده كله. وقتها كانت الأسعار ابتدت تعلى والأوفر برايس ابتدى يبقى على كل العربيات، وساعتها قلنا اللي عنده قدرة شرائية دلوقتي وفي حاجة ماسة للسيارة ينزل يشتري وينفذ فورا. النهاردة بعد مرور سنة الأحوال اختلفت تماما، الموضوع زاد قوي. لسه جايلي من شوية قوائم الأسعار بتوع شركتين فيهم زيادات تاني. فأنا الفيديو ده بقى مش موجه لحضراتكم، لا ده موجه للسادة أصحاب التوكيلات. احنا الزيادات اللي قاعدة بتزيد يوميا دي، حالة الهلع التسعيري اللي بتحصل كل شهر ويمكن مرتين في الشهر، اخرتها ايه؟ ابسط قواعد البيزنس لما بتبيع منتج ان انت بتبقى عارف انت مستهدف مين بالمنتج بتاعك. النهارده لما تبقى العربيات الكومباكت كروس اوفر او الكروس اوفر المدمجة اللي كانت في حتة ال 400 600 قبل كده، تبقى في حتة مليون 400 مليون 800، واحيانا عربيات متوسطه زي الكودياك توصل ل 2 مليون جنيه سعر رسمي و2 وربع بره، وتجوان 200، واسعار عجيبه جدا. فالاسعار دي مستهدف بيها مين النهارده؟ اللي معاه المليون ونص اللي هيروح يشتري العربيه. انت النهارده منزل العربيه بتاعه الفئه او الطبقه المتوسطه بتمن الفلوس بتاعه الطبقه الاغنى. هل الكلام ده منطقي؟ ومعلش لو هطول عليكم شويه، بس خلينا نضرب مثال بواحد من علية القوم من سنتين. راجل كان مرتبه في حدود 35 40 ألف جنيه، وهنقول النهارده بعد الزيادات بتاعة المرتبات بقى بياخد 50 ألف جنيه. هنقول إن هو عنده أسرة مكونة من طفلين، هنعمل رسمة الحياة المثالية، مدخلهم مدارس ناشونال مش انترناشونال ولكن معقولة، اللي هي مصاريفها في حتة 25 35 في السنة، وهنقول إن هو عايش حياة كريمة، حياة محترمة. أكيد الراجل ده لما كان بياخد 35 من سنتين كان يعتبر من علية القوم، كان يعتبر من الأثرياء. النهاردة هو بياخد ال50، هو بقى طبقة متوسطة أو بيحك في الطبقة المتوسطة بمعايير القيمة الشرائية لل50. وطبعا هو لما كان في طبقة الأثرياء من سنتين أكيد دخل نفسه في أقساط مصاريف مدارس، قسط شقة، أكيد جاب عربية محترمة في وقتها. هنقول إن هو برضو الأسرة عندها عربية واحدة بيدفع لها القسط بتاعها، بيجيب النهاردة أكله وشربه. فبأي حال من الأحوال هنقول إن الراجل ده بيحوش 25 وبيصرف 25، ودي ما بتحصلش. لو هو عايش في هذا المستوى مستحيل هيعرف يفتح البيت ب 25. بس هنقول إن هو بيحوش ال 25 في 12 ب 300 في السنة، يعني محتاج 5 سنين عشان يحوش مليون ونص. هو كان بيحوش المليون ونص عشان يرتقي بعربيته اللي كان راكبها، هنقول مثلا الكيا السبورتج ولا التوسان ال 2014 15 16، ان هو يجيب سي كلاس. راجل بياخد مرتب عالي بمعايير البلد وحقه ان هو عايز يجيب عربيه اكزيكتيف، والسي كانت في حته ال 800 900 مليون و100 اللي بتقول بابا وماما كانت بتتباع بمليون 200 مليون 300. فالراجل حط التارجت بتاعه 5 سنين من 2018 ل 2023، هضغط على نفسي هحوش 300 ألف جنيه في السنة واعمل مليون ونص على اخر الخمس سنين عشان اشتري السي كلاس. طب النهارده السي كلاس بقت ب 2700، الله اعلم كمان بالاوفر مطلوب فيها كام. فانت دمرت له احلامه. النهارده بقت المليون ونص بتاعته تخليه يجيب عربيه نفس مستوى اللي هو جايبه لو عرف يجيبها. انا كل ده بتكلم على ان لو العربيه موجوده متوفره. فانت النهارده اللي كان بيامل ان هو يرتقي لفئه اعلى، خلاص ده احلامه وطموحاته راحت. وده نموذج قليل، 2% 3% 4% من الموظفين اللي بيقبضوا مرتبات. انا ما اتكلمتش على اللي بياخد 5 وعلى اللي بياخد 10 وعلى اللي بياخد 2 ونص وشغال كول سنتر واللي بيشتغل شغلانتين عشان يعمل 3 4000 جنيه في الشهر. ما بتكلمش على ده، لان ده ممكن يكون دلوقتي اخر حاجه ممكن يفكر فيها ان هو يجيب اي حاجه تانية غير ان هو يوفر اكل وشرب بيت. وعلى فكره انا مش موجه الفيديو ده للفئه دي بس، انا بتكلم على كل الفئات التانية. يعني انزل بالمستوى بالفئه قد ما تقدر لتحت، هتلاقي ان الكلام ده بينطبق عليهم كلهم. اللي ما كانش معاه عربيه وكان عايز او بيامل ان هو يقدر يجيب لوجان، يقدر يجيب صني، النهارده لقاها بقت بنص مليون وب 600,000. واللي كان معاه حاجه قديمه زي دايو نوبيرا او صني قديمه او حاجه وعايز يعلى مثلا يجيب بلتا او سياز او ام جي 5 برضه بقت عاليه. اللي كان معاه بقى الحاجات دي وعايز يجيب كورولا او امبريزا او ميجان، لقاها برضه عاليه. فالكلام ينطبق على كل الفئات. كل اللي كان يامل ان هو يا اما يجيب عربيه او يرتقي بمستوى عربيته ينطبق عليه نفس الكلام ده. فانت التارجت اودينس بتاعك او الفئه المستهدفه بتاعتك ما بقتش موجوده. مع ارتفاع الاسعار انت كل شويه كانت الفئه دي بتقل. عارفين زي مثلا النجار لما بيعمل حته خشب كده ويجيب المبرد او الفاره بتاعته ويقعد يشيل كل شويه طبقه، يشيل طبقه يشيل طبقه، هي دي كانت الفئه اللي عندها القدره الشرائيه انها تشتري المنتج بتاعك. خلينا نتكلم من اول الصيني العالي لحد مثلا فئات التيجوان والكودياك، ودول قعدت تشيل طبقه اللي بعدها اللي بعدها، خليتها بقت على الشعره.
النهارده اللي معاه 1.5 مليون وكان بيامل ان هو يجيب سي كلاس او ان هو يجيب بي ام دبليو الفئه الثالثه او اي او فئه 5 مستعملين، قال لك خلاص هجيب تجوان، لقاها مش عارف يجيبها. طب هجيب الكودياك، لا ده بقت ب 2 مليون ال 1400. طب هجيب كذا، طب هجيب كذا، طب توسان مش موجوده، طب كيا سبورتج. بقيت عامل زي اللي بيجري ورا السراب. الفئه المرتاحه قوي قوي اللي هي بتجيب الاكزوتكس وبتجيب الحاجات دي، او اللي كان قادر ان هو يجيب اكزوتكس ومستوى دخله او الانكم بتاع او مدخراته ما زادتش، هو ستيل قادر ان هو يجيب مرسيدس، ستيل قادر ان هو يدخل مثلا يحجز بي ام دبليو ويشتريها ويجيبها وكده. ولكن الفئه اللي هي بقى اللي مش مرتاحه او اللي هم 95% من الناس النهارده ما بقاش عارف يجيب ايه، نزل بمستوى طموحاته وبسقف كده احلامه واماله، لان السقف لسه بينزل عليه وبيكبسه وبينزله في الارض. وكل شويه التوكيلات بقى بتزود، يعني في حاله هلع تسعيري زي ما انا قلت. هل انت النهارده حاسب الدولار على 35؟ طب انت النهارده حاسبه على كام؟ 40 45؟ انت بتحسبه على ايه؟ ولما ربنا يكرم والامور تتصلح، مفيش حاجه بعيده على ربنا، الاسعار دي هتبقى موقفها ايه؟ النهارده الفقاعه عماله تكبر، انت جايب بالونه وقاعد تنفخ فيها، نفخت زياده هتفرقع، تقوم انت بديها نفخه كمان في نفخه كمان. طب وبعدين؟ ما هي العربيات هتقعد، لا ده عارف يشتري ولا انت عارف تبيع. لما تدخل لي عربيه متوسطه، براند متوسط ما هواش براند فاخر، وتحطه لي في سعر الحته اللي كذا، الزبون اللي هو الفاخر ده مش هيشتري منك، لان هي دي مش عربيته، مش ده التارجت كاستمر بتاعك، مش ده الزبون المستهدف بتاعك. فانت لما بتسعر النهارده بتخرج من الحته دي. الصيني عدى ال1 مليون جنيه، النهارده اللي بيركب عربيه صيني 1 مليون جنيه يا جماعه، 1 مليون جنيه. ال1 مليون جنيه انا بقول رقم مهزأ النهارده في السلع وفي المشتريات، ولكن هو لسه مش مهزأ في انك تجمعه. كام واحد يقدر النهارده يحوش ويجيب 1 مليون جنيه؟ نسبه كام في المية من الناس؟ ما تصورليش الناس اللي راحت وقفت على طوابير حجز بي ام دبليو، او النهارده مثلا مرسيدس فتحت الحجز هيقف قدامها طوابير والناس هتروح تصورها، بس دول كام واحد؟ كام واحد من كام؟ لو صورت 1000 بني ادم، 1000 من كام؟ 5000 من كام؟ 100000 من كام؟ من 110 مليون. انتوا متخيلين النسبه المئويه قد ايه؟ فانت قاعد بتعلى بسعرك، تعلى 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 تعلى. طيب وبعدين؟ ما هو لازم يبقى في نقطه التقاء. ما هو عمليه الشراء او اي عقد هو التقاء اراده الطرف الاول مع الطرف الثاني. انا النهارده مش هقدر يا حبيبي، انا مش هقدر خلاص، حتى لو هقسط مش هقدر اشتري العربيه اللي انا كنت المفروض اشتريها او الفئه اللي انا المفروض ان انا اركبها. وانا بضرب المثل بالتجوان وبالتوسان وبالسبورتج وبكل دول. اللي كان عايز يشتري عربيه من دول النهارده بقى بيدور في ام جي 5، بقى بيدور في نيسان صني. يا جماعه كده مش هينفع، مش هينفع. لسه في ازمه دولار، بس اديك بتعرف تخرج لك كام عربيه مثلا على انهم استيراد شخصي. بس النقطه اللي بتكلم فيها المنتج اللي هيطلع ده مين اللي هيشتريه؟ عشان كده احنا لازم نعيد النظر في الحته دي، لازم نوقف بقى. ما هي هتفضل دايره قاعدين نلف فيها. التوكيل يغلي والموزع يحط اوفر برايس، وانا عارف ان الاوفر برايس ما بيبقاش كله من الموزع، ولكن في الاخر انت بتعمل كل ده وبتجيب عربيه عشان تبيع. وما تفهمنيش ان يلا ده العربيات والبيع والشراء شغال زي الفل. لا، البيع والشراء شغال زي الفل في الحته اللي فوق والحته اللي تحت. رغم ان اكبر زياده حصلت في عربيات مرسيدس، كانت زياده مش طبيعيه، ورغم كده البيع والشراء في المرسيدس زي الفل. وناس بتجيب عربيات وبتخزنها، وناس بتدخل عربيات معاقين وبتتخزن في حتت وفي الارياف، والدنيا يا جماعه بزراميط. فالى متى؟ خلاص هي زي ما بنقول كده انعدمت حلول الارض. ما هو انت قاعد تعلي وانا اعلي، مين يزود؟ عاملين زي المزادات كده بتاعه الحاج عبد الغفور البرعي. وبعدين بعد ما توصل لي العربيه لكده وبعدين هنعمل ايه يا عم؟ انت الفاليو بتاعه العربيه انت مقيمها ب 2 مليون جنيه بس، خلاص ما عادش حد معاه ال 2 مليون جنيه عشان يشتريها. واللي معاه ال 2 مليون زي ما بقول لك مش هيبص لها. النهارده اللي بقى معاه بحبوحه من العيش ان هو يعرف يجيب عربيات بملايين كتير كده، هيروح على طول يجيب مرسيدس حتى لو هيدفع فيها مليون زياده. انما مش هيدفعهم في باسات، مش هيدفعهم في سوبرب، مش هيدفعهم في اوكتافيا، مش هيدفعهم في كوديا. لازم الناس تقف وقفه شويه مع نفسها، ونوقف نزيف الزيادات المهوله ده، ونعرف احنا بعد كده رايحين فين ومين اللي هيشتري مننا. محدش هيشتري، محدش هيشتري. البابل دي اللي هي زي الفقاعه العقاريه، هيبقى عندنا الفقاعه العربويه. يا جدعان ما ينفعش الكلام ده، والله ما ينفع. نأمل من الله صلاح الحال، ومتشكر على المتابعه، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.